ما لعبناش مزيان، وكنا كل المغاربة كاملين من طنجه للكويره كنا كنتمناو للاسف هذا الكاس، ولكن خاب الظن ديالنا. انا بغيت نبكي دابا كاع، ما عرفتش كاع شنو ندير، والله تا بغيت نبكي. المغاربة كاملين شوف الحسرة فيهم. هادشي اليوم هادشي اللي وقع لينا ما كانش في الحسبان كاع، وحق الله العظيم الا المغاربة كاملين اليوم ما كناش ناويين هذا الاقصاء هذا. Sincèrement, je comprends pas. واش اللعابه ما كانوش في نهارهم ولا شنو المشكل؟ كاينوا بزاف ديال الاخطاء بعدا في ال terrain، ما فهمتش انا بعدا. واش حنا كل عام غتبقى عندنا هاد العقدة د la finale؟ حنا toujours la finale ديما، ما عمرنا غادي نزيدوا. المشكل ما كنحملش مسؤولية spécifiquement لشي واحد في اللعابه، ولكن راه لكن الخطا كان جماعي وكلشي مشارك فيه. المهم نتفرجوا اليوم في المنتخب، وصراحة ما كناش متوقعين هذه الخساره. كنا جايين باش غادي نفرحوا وغنشطوا مع وليداتنا، واخا حنايا كنا كنقولوا الكاس مغربي وغيبقى مغربي، ولكن للاسف حبطونا.